السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بما اننا مقبلين على شهر رمضان ان شاء الله قرب ما بقى ليه والو، بغيت نوجد معكم واحد جوج شهيوات اللي كنحتاجوهم في رمضان بزاف. البطبوط الصغيور اللي كنعمروه، والريب في الحقيقه اللي كيجي تا هو زوين، كيجي بارد وزوين، كنحتاجوه في رمضان بزاف خصوصا انه كيجي الحراره. بالنسبه للمقادير ديال البطبوط غادي نحتاجو، انا درت هنا زلافه ونص ديال دقيق الفورص وزلافه ونص ديال الفينو. غادي ندير واحد المعلقه كبيره ديال حليب مجفف، اللي اختياريه ماشي ضروري انكم ديروها، الا كان متوفر ما كانش بلاش. وعندنا معلقه ديال الخميره ومعلقه ديال السكر سنيده والملحه حسب الذوق. وغادي نزيد واحد جوج معلقات حتى المعلقه ونص ديال زيت الزيتون اولا زيت نباتيه اللي متوفر. وغادي نحتاج كذلك الماء دافئ باش غادي نعجن البطبوط. وهذا البطبوط البنات راه كيجي زوين بزاف وكيجي ناجح مليون في المية، وكيجي خفيف ومفشفش وبطريقه باش توجهوه لي ساهله. من بعد تشوفوا معايا الطريقه كيفاش غادي ندير ليه. هنا غادي نخلي العجينه ديالي كتعجن ومابقى نزيد في الماء. خاص ضروري البنات من اسرار البطبوط باش يكون ناجح، خاص العجينه تكون ديالو تكون مرخوفه مزيان ويكون مدلوك مزيان. كنبقى هكا كنزيد في الماء والعجينه كتعجن. صافي من بعد ما تعجنات وعطيتها القياس ديالها ديال الماء، شوفوا كيفاش كتبقى مرخوفه. ما تخافوش منها، حيت راه كنعرفوا احنا بان الفينو راه كيشرب، يعني كيشرب، يعني ملي غادي نجي نحل عليها غادي نلقاها شربات شويه. غادي ندهن واحد شويه ديال الزيت من الفوق باش ما تلصقش ليا العجينه في الفيلم المونتير، وغادي نغطيها وغادي نخليها تخمر مزيان حتى يضاعف الحجم ديالها. يعني قد ما خليتها خمرات قد ما مزيان. ونعاودو نتلاقاو، نخلي العجينه ديالي تخمر ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. ودابا البنات غادي ندوزو للمقادير ديال الريب اللي غادي نصاوب معكم اليوم ان شاء الله. فهاد الريب غادي نحتاج واحد الساشي ديال الفاني، واحد جوج دانونات ديال ياغورت، يعني يا اما ديال الفاني اولا ديال البنان، اولا تقدروا تعوضوهم بداناب، بواحد ديال داناب. وعندي هنا جوج ساشيات ديال نيدو اللي عمرت بهم جوج كيسان. في الحقيقه بقى ناقص شويه، جبت ساشيه اخرى وخديت منها واحد جوج معلقات باش كملت هذوك جوج كيسان. وعندي كاس ديال سكر سنيده، ممكن ان نديرو قل وممكن ان نديرو كتر على حسب الذوق، ولكن انا بالنسبه لي البنات راه كاس جا حلو هو هذاك، ما تزيدوش السكر مازال. الا بغيتو تنقصوا من زياده راه كاس راه جا هو هذاك في الحلاوه ديالو. وجبت هنايا الخلاط الكهربائي اللي دايره فيه اطرو ديال الماء، ما عادي يعني ما سخونش. وغادي ندير فيه كاع ديك المقادير اللي عندي، يعني ندير فيه كاس ديال السكر سنيده وجوج كيسان ديال الحليب مجفف، وغادي نزيد دوك جوج كيسان ديال الياغورت. كيف ما قلت لكم اللي ممكن تستعملوا اي مذاق كيعجبكم، سواء الفاني اولا البنان اولا الخوخ اولا اي دانون كيعجبكم، ما كاينش مشكل. وغادي نجي نزيد واحد الساشي ديال الفاني. وكيف ما قلت لكم راه يمكن لكم تعوضوا دانون بداناب، داناب فاني. صافي هنا غادي نحرك غير شويه باش ما يلصقش ليا، ما يبقاش ليا حليب من الفوق ويلصق لي في الغلاقه ديال الكاس. غير شويه وغادي نمشي نطحنها في الخلاط الكهربائي. غادي نطحنها مزيان حتى نحس بجميع العناصر ممتزجات مزيان. من بعد ما تطحن صافي جبت انا هذه الكميله هي اللي غادي ندير عندي كبيره، تقدروا ديروا في كوكوط اولا غير في شي بواطه عندكم فيها الغلاقه. صافي غنحركو مزيان. دابا البنات خديت درت اطرو ديال الماء كيطيب، يعني داك الاطرو اللي طحنت به بارد، غادي ملي طحنت العناصر كامله غادي نزيد اطرو ديال الماء طيب مزيان، ونبقى نزيد بشويه بشويه ونحرك، وما نوقفش على التحريك حتى نكمل داك الاطرو ديال الماء كامل اللي عندي. يعني البنات الماء اللي طيب كنبقى نزيد في الماء طيب ونحرك مزيان، نزيد في الماء طيب وكنحرك مزيان حتى نحس بيه راه تخلط مزيان. هنا صافي كنغطيه وكنجيب شي مانطه وعاود عاوتاني نغطيه مزيان ونخليه في الكوزينه، ونحاول نحطو ان في شي بلاصه اللي دافيه. ومن الاحسن هو كيبقى 10 سوايع تقريبا، انا هنا خليته بات حتى الصباح عاد باش حليت عليه. من بعد نوريكم كيفاش جا. نرجعوا للبطبوط ديالنا. هنا من بعد ما خمرت العجينه مزيان شفتوا كيفاش ولات. غادي نجيب شويه ديال الزيت بما انني مخليه العجينه مرخوفه، غادي ندير شويه ديال الزيت وغادي ننزل ديك العجينه ونخرج منها كاع دوك الغازات اللي تجمعوا فيها.
شفتوا البنات، راه السر ديال البطبوط باش يجيكم زوين ويجي مفشفش وخاوي من الداخل، راه خاص تكون العجينه مرخوفه. هو العكس ديال المسمن خاص العجينه تكون قاصحه ومدلوكه، هو كيبغي انه يكون مرخوف. يعني كنعطيوه الماء مزيان. شفتوا كيفاش كيجي مجموع على العجينه ديال الشفنج غير بشويه، وما تخافوش منه، ونقدروا نخدموه بالزيت باش نبقاو مرتاحين في الخدمه. صافي غادي نبدا نهني يدي غير بشويه ديال الزيت. هنا غادي نرش شويه ديال الدقيق فين غادي نحط الكويرات. يعني البنات هذه هي الطريقه اللي كندير. عاود ما غادي ناخذ كره كبيره ونسرحها ونقطعها دوائر صغار ونخليها تخمر. كنديرهم انا كويرات صغار وكنقرصها باش بلا ما يبقاو لي ديك الجوانب اللي زايدين، ونعاود عاوتاني نبقى نجمع فيهم، كيدخل لهم الدقيق وكيدقزوا، كيوليو يعني كتولي العجينه مدقزه. هكا كنقطعهم كويرات صغيورين اللي تقريبا فيهم واحد 45 غرام في الوحده. يعني بلا ما تضطروا انكم تعبروهم، يعني عينكم ميزانكم. الا بغيتوهم كبر شويه تقدروا ديروا فيهم 70 غرام. انا هنا دايره 45 50 غرام في الوحده باش يجيني قياسي. حيت في رمضان كيف ما كتعرفوا كتكون الطبله عامره بالشهوات، وكنبغيو نوعوا ندوقوا من هنا ومن هنا ومن هنا. يعني نديرها غير صغيره باش نقدر ناكلها ونكملها. صافي كنديرهم على هذا الشكل. كنتهنى من دوك الجوانب اللي كيبقاو زايدين ليا، نبقاو عاوتاني نعاود نلولب فيهم ونخليها ترتاح ونعاود نقرصها، ما كاينلاش. من الديبار نقطعهم كويرات صغار على هذا الشكل هذا باش يجوني بطبيطات صغار ديال اللي كنعمرو. ومن بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم نشارك معكم بزاف الانواع ديال الحشوات اللي كنعمر بهم انا هذا البطبوط الصغير، سواء حشوات باردين او لا حشوات اللي كيكونوا سخان. صافي غادي نبقى نشكل في العجينه ديالي كامله حتى نكملها، نكمل الكويرات كاملين اللي عندي. يعني طريقه بسيطه وسهله، وصدقوني احسن من الطريقه الاولى. هنايا من بعد ما كملت كاع العجينه اللي عندي، وهنا قطعت واحد 3 البطبيطات خليته باش نديرهم الكوتي، نتهنى من الكوتي ديال اليوم. صافي غادي نغطيها غير شويه، واحد القسيم ديال المكانه بما طلقات وارتاحت شويه، ونبدا نقرص فيها. هنا صافي العجينه ديالي ارتاحت، غطيتها شويه وارتاحت. صافي غادي نبدا نرش شويه، نرش الدقيق ونبدا نقرصها سواء بيديكم اولا بالمدلك. شوفوا الطريقه اللي كترتاحوا فيها راه بحال بحال، ما كاينش شي فرق. صافي نبدا نقرص هكايا بشويه، ونقاد الدائره باش تجيني على شكل دائري بحال هكا البنات. كيف ما قلت لكم بالشكل اللي كترتاحوا فيه سواء يديكم اولا المدلك. كنقاد الدائره من الجناب شويه صافي، وكنحطها في شفتوا البنات ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش عاوتاني غليظه. نحطها في الزويف اللي رشه فيه شويه ديال الدقيق باش نخليها تخمر. نعاود معكم عاوتاني مره اخرى. نقرص مزيان. شفتي راه العجينه رطبه، راه دغيا كتقرص، راه ما غاديش تعذبكم حيت مرخوفه ومدلوكه وخليناها وارتاحت شويه، دغيا تقرص. صافي كنخليها في هذا السمك هذا وغادي نحطها. وهنا البنات من بعد ما كملت كاع الكميه اللي عندي ديال البطيبيطات الصغار وغطيتهم وخليتهم يخمروا شويه، ما نخليهمش يخمروا بزاف باش ما يجينيش بطبوط غليظ. وهادو هما البطيبيطات الكبار حتى هما راهما قرصتهم. غادي في هاد الوقيته انا دايره المقله كتسخن اللي غادي نطيبهم فيها، سواء المقله الغليظه الوجديه اولا الطيفال اللي بغيتو. وغادي نبدا نحط فيها البطيبيطات ديالي يطيبوا. وباش يجيكم بطبوط منفوخه البنات، السر ديالو راه في الطياب. يعني ملي تكونوا كطيبوا فيه خاصكم تردوا معاه البال باش يجيكم منفوخ. هنا انا هاد المقله هذه هزت لي غير 4 حيتاش صغيره. يعني الا كان عندكم مقله كبيره كتهز حتى ل 8 ودغيا كتسربيو كيطيب وكتحيدوا عليكم. كيف ما نحط البطيبيطات في المقله غير يشدوا راسهم شويه ونبدا نقلب فيهم، ما نخليهاش حتى طيب، غير نحطها شويه ونبدا نقلب فيها. وتقدروا ديروا الزيت وتقدروا طيبوه ناشف اللي بغيتو. انا غادي ندير شويه الزيت باش يجوني مذهبين، باش يجي داك اللون ديالهم مذهبي كيجي حسن. كنرشهم غير بشويه هكا، كنجيب داك الشيته ونبدا غير نرش عليهم الزيت، ما نكثرش بزاف. صافي نبدا نقلب عاوتاني، نقلبهم ما نخليهمش يتحمروا، دغيا نبقى نقلب حتى يتنفخوا البطبوطات عاد باش نخليهم داك الساعه يتحمروا. ونبقى مره الوجه اللي قلبته ندير فيه شويه ديال الزيت. شفتوا هنايا عاوتاني غادي نعاود نقلبهم، نحركهم شويه ونقلبهم. شفتوا البنات ها هما راه جايين بداو كيتنفخوا. يعني هذا البطبوط هذا ملي كتكون العجينه مرخوفه كيتنفخ في البدايه، ماشي حتى كيطيب عاد باش كيبدا يتنفخ.
انت كتكوني يلا حطيتيه في المقله هو جاي من الفوق، شفتوا راه هو بدا كيتنفخ قبل ما يتحمر. ونفس الطريقه كنطيبوا بها حتى البطبوط الكبير. ان شاء الله مره اخرى نشارك معكم فيديو فيه غير البطبوط الكبير كيفاش كندير ليه. ونبقاو نقلبوا فيهم هنا ونحركوا فيهم ندوروا فيهم حتى يتحمروا. هما دابا هنايا البيضات كاملين تنفخوا، يعني خصني نخليهم غير يتحمروا واحد شويه ونحيدهم. ومره مره رشيشه ديال الزيت على هذا الشكل. نحاولوا نحمروهم حتى من الجناب، ما نخليوش دوك الجناب بيضين، غير دوروهم غير بحال هكا حتى الجناب ديالهم كيتحمروا. شفتوا كيجيو محمرين ما يبقوش بيضين. ودابا من بعد ما خليت الرايب ديالي بات حتى الصباح غادي نوريكم كيفاش صبح. نحيد ديك المانطا نعري عليه ونوريكم. صافي الرايب ديالنا شفتوا كيفاش ولا بحال هكا، ولا قطع يعني. وانتم كتبقى لكم حريه الاختيار، يا اما تخليوها كطروفه غلط اولا تحركوه باش يولي سائل. وهادو هما البطبيطات من بعد ما وجدوا. شفتوا البنات كيفاش كيجيو خفاف، الحقيقه راه جاو زوينين بزاف وخاويين من الوسط، يعني كيجيو ساهلين باش تعمروهم ومحمرين وصغيورين واخدين داك القياس بلا ما تبقى لينا ديك العجينه زايده نبقاو نعاودو نخدموا بها، يعني خدمه وحده ومهنيه. شفتوا البنات كيفاش خفيف جا رطب. والسر هو ان العجينه خليناها مرخوفه ما خليناهاش قاصحه. صافي وكان هذا هو الشكل النهائي ديال البطبوط اللي كنتمنى انه يكون عجبكم وانكم تجربوه. وهادو هما البطبيطات اللي قطعتهم كبار باش ندير بهم الكوتي مع البنات. صافي وهاد البطبوط هذا كيف ما كتعرفوا راه كنحتاجوه في رمضان بزاف، خصوصا ان دابا رمضان كيجي بحال سخون. نديرو قوس منه عماره بيض بارده كينفع بزاف. وهذا هو الرايب من بعد ما درتو في الثلاجه وخليته برد شويه كيجي بحال هكا. وكنتمنى انكم تجربوه وتخلوا لي في التعاليق كيفاش جاوكم الوصفات ديال اليوم. وان شاء الله هاد الايام غادي نبقى ننزل لكم وصفات مصوره لشهر رمضان ان شاء الله. وبحال ديما كنقول لكم ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وتشتركوا في قناه حنان بنات للطبخ والروتين. ومرحبا بكم وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم.